شوفوا لي يا جماعة على هالشوفة. غسلت فرش المرجوحة لحتى أخلص منها وما تنام عندي. جيت لقيتها نايمة على الطاولة. هاي شكلها حبتني ما عاد تتركني أبدا. مشكلتي إني بقرف من القطط، مو بإيدي يا جماعة. المهم يا بنات، اليوم رفقات بنتي معزومين عنا، وبصراحة احترت شو بدي ساوي لهم. وأنا أصلا صاير مالي خلق بيني وبينكن على العزايم، ومالي خلق ساوي شي، ومالي خلق أطبخ أصلا. عقد ما كنت نشيطة يا صبايا، هلأ مالي خلق على شي، ما بعرف ليش. وكأنه حدا طارقني عين. يبلاها عيونه بالعمى إن شاء الله. سبحان الله، ما له الإنسان إلا صحته وعافيته. إن شاء الله ما تخوننا صحتنا وعافيتنا، أهم شي. لا حول ولا قوة لنا دائما إلا بالله. المهم بعدين يا صبايا قررت أعمل لهم مندي، بس مو مندي بالفرن، مندي على الغاز. سلقت الدجاج مثل ما شفتوا، قشيت الزفرة وحطيت له المطيبات والملح، بس ما بينت لكم إني حطيت ملح. ونقعت الرز طويل طبعا، وغسلته طبعا بالمي قبل ما أنقعه. فرمت بصلة ناعمة وحطيت لها سمن وزيت، وحطيت لها التوابل. حطيت البهارات الصحيحة، قرنفل وهيل وورق غار، والبهارات فلفل أسود وقرفة وزنجبيل وهيل وبهارات المندي. خليتها لحتى تدبل البصلة، بعدين نزلت الرز. المهم يا صبايا، من بعد ما استوى الرز دخنته، حطيت فحمة على النار ودخنته. وبالنسبة للدجاج، من بعد ما سلقته حطيته بصينية وحطيت له خلطة وشويته بالفرن. وإذا بتكون الطريقة موجودة على صفحتي باليوتيوب، أكتر من مرة عملته. بتمنى إنكم تشتركوا بقناتي على اليوتيوب، بتمنى إنكم تدعموني على البرنامج الأصفر، وعلى إنستا اسمي بكل حساباتي مكتوب على الشاشة، بس اكتبوا الاسم بيطلع لكم. الاسم شيرين القياس بالإنجليزي صبايا، وعلى اليوتيوب بالعربي. طبعا رفقات بنتي ساعدونا كمان، فرموا السلطة معانا، وهون بنتي راحت ما تحرق اللوز، بس الله ستر لحقتها، ومع هيك مصرة إنها تحمره. قال لسه بده. احترق وخلص. ما انتي مصدقة ولا انتي مستوعبة يعني انه احترق. هلا انتو شو قولتكم، مين معها حق، انا ولا بنتي؟ على كل حال هلا رح تشوفوا النتيجة. بس شوفوا لي الرزات بالاول، ما شاء الله، كل حبة واختها ما شاء الله بينثروا نثر. وهلا شوفوا لي اللوزات. طبعا رجعت انا اخذتهم منها ولا كانوا فحموا. أنا بالنسبة لإلي بخلي اللوز يتحمر شوي، بعدين بخليه على حماوة الزيت أو السمنة يرجع يتحمر لحاله، بيتحمر، ما بضلني حمس فيه لحتى يحترق. شوفوا لي على هالمنظر ما شاء الله، يلي بيفتح النفس يا صبايا. منظر بشهي، والطعم ولا أطيب. هون طبعا بلشنا نتغدى ونحن والصبايا، بس الصبايا كتير كتير انبسطوا وعطوني لايك عليه، وكتير عجبهم الأكل. ألف صحة وهنا على قلبهم يا رب. ملاحظين إنه كتير بعمل مندي، لأنه كتير كتير بنحبه بصراحة، وكتير سهل، وخاصة للعزايم سهل وسريع وعلى الغاز. هاي الطريقة السريعة. وهيك كان غدانا والحمد لله، والله يديم هالنعمة علينا وعليكم. يسلم ايديك شيرينا. صحة وهنا. صحة وهنا. طبعا رفقات بنتي أحيانا بينادوني شيرينو وأحيانا خالته، حسب المزاج. بس حلو كتير الواحد يلاقي تشجيع من بعد التعب. في ناس بتاكل بتضل ساكتة، كلمة الله يعطيك العافية أو يسلموا ما بيقولوا. ولأنهم شجعوني، بعدين أنا شجعت وعملت لهم حلويات. قلت لهم راح أعملكم حلو تاكلوا أصابعكم وراه، سهل وسريع. عملت لهم ليالي لبنان، بس ما بعرف شو خطر لي أجرب هدول القوالب. من زمان جبتهم وما استخدمتهم، قلت خليني استخدمهم فرجيهم هواياتي المدفونة لرفقات بنتي. كنت داهن القوالب زبدة، وضليتني عم حاول إني أطلعهم من القالب، وكانت الزبدة جمدان شوي. المهم بالآخر الحمد لله طلعوا. الحمد لله إنه دهنت القالب زبدة قبل ما أحطهم، ولا كانوا ما طلعوا. وهون كنت محضرة القشطة، وإن شاء الله رح نزلكم الطريقة بفيديو تاني. طبعا أنا عملت صحن وعملت هدول القوالب، بس الصحن طلع أزبط من القوالب. يعني ما بعرف شو خطر لي وساوي بهالقوالب. يعني هو المفروض تكون طبقة السميد رقيقة، مو كتير تخينة. هون طلعت تخينة. هدول القوالب خرج كيك، خرج كيك وبس. بس أنا ما بعرف شو بصير لي وقت اللي بيجينا ناس هيك، ما بيزبط معي الشي. المهم يا صبايا، حطيت لهم القشطة وحطيتهم بالبراد شوي لحتى يتماسكوا. شو يتماسكوا؟ يتماسكوا قال يبردوا قصدي. واللي زاد من القشطة ضبيته بالثلاجة، غلفته وضبيته. وهون طالعته من البراد كانوا باردين وغير شكل ما شاء الله. رشيت لهم فستق حلبي ناعم، بعدين رشيت عليهم فستق حلبي مبروش. وهذا الصحن الثاني صبايا، شوفوا لي على هالطبق ما شاء الله بشهي. كمان رشيت له فستق حلبي ناعم بعدين مبروش، وصار المنظر غير شكل ما شاء الله. بعدين جبت الورد المحمدي، اللهم صل على سيدنا محمد، ويا محمد على هالمنظر، شي بيفتح النفس.
اللهم صل عليك يا نبي. شي بشهي عن جد. آخر شي حطينا القطرات، طبعا القطر كمان سويته، والقطر لازم يكون سميك. طبعا عملته قبل بوقت وحطيته بالبراد، لازم يكون كمان بارد. وشوفوا المنظر النهائي ما شاء الله، عن جد شي بيفتح النفس. يا سلام. يعني أنا كل شي بالسميد بحبه، طيب كتير بصراحة، وخاصة لما يكون محطوط له قطر وقشطة. سميد وقشطة وهدول الشغلات كتير بحبهم يعني بصراحة. الطعم بذكرني بالمدلوقة، تحسوها تشبه المدلوقة، عن جد كتير طيبة. ليالي لبنان، الله عليه الاسم، الاسم لحاله بيخليك تشتهي. المهم يا صبايا بعدين قطعتها لمربعات، فيكن تقطعوها مثل ما بدكن. وبدل ما كحلة عميتها كمان هون، قطعت القوالب، ما خليتهم يعني مثل ما هن. قال شو قطعتهم لأربع أقسام مشان كل واحد ياخد قطعة. أصلا القطعة هاي بتشبعهم، هن ما بياكلوا كتير. بس هذا الصحن طلع أزبط بصراحة. شوفوا ما شاء الله، شي بشهي، والمنظر ما شاء الله لحاله بيحكي. لو رجعت هون صبيت كمان قطر مشان زيد الطين بلة. روحت الفستقات رجعت حطيت فستق. صراحة أنا بحبه قطره كتير. هاي القطعة لإلي يعني مو لإلهم. صراحة الطعم لا يقاوم، كتير كتير طيبة. البنات كتير انبسطوا فيها وأكلنا والحمد لله. وهيك كان يومنا باختصار. لا تبخلوا علينا باللايك والشير. نضلوا بخير يا غوالي.